المفروض النهارده التوبيك بتاعتنا هيكون الاوبجيكتيف بتاعتنا الشيست ويز بلو 5 years والازمه كنترول بلو 5 اند اوفر 5. الازمه وورسنج دكتور احمد هيقول لنا المحاضره بتاعته فيها انا اسف الازمه فليه دكتور احمد. انا هتكلم على الازمه وورسنج في كلمتين صغيرين. خلونا نبداها بكيس سيناريو كلها وتوصلنا للاهداف اللي احنا عاوزينها. الطفل ده عنده 2 وجاي لنا بفريكوينت هوسبيتال ادميشن نتيجه كاف وديفيكالت بريثنج اند شيست ويز. ايه رايكم؟ عنده فريكوينت هوسبيتال ادميشن، عنده 2، عنده كاف وديفيكالت بريثنج وهيويز. ده الدكتوره لسه حنان قايله لنا دلوقتي على الفيرال نيمونيا، وموضوع يستاهل نقاش لوحده. الفيرال نيمونيا موضوع كبير قوي. الطفل ده رايكم يبقى فيه ايه؟ نفكر فيه ازاي؟ سؤال، عشان كده لازم نسال في اذر سيستم افكشن ولا لا. ايه تاني؟ هل الفريكوينت تشست انفكشن اللي عنده ده يدخلنا في اميون ديفيشنسي؟ هل الويز اللي عنده ده يبقى بصمه لينا ان هو بيجي له ريكارنت شيست ويز نتيجه الاسما؟ نعم. ايه هو النورمال تشايلد بقى الاول؟ الانتي بايوتيك، لان بره كاتبين كده لو اديت اي في انتي بايوتيك ده بقى اميون ديفيشنسي. فكر فيه في اميون ديفيشنسي. احنا يعني الاي في انتي بايوتيك ده لازم لو ما اتاخدش يبقى العين مش مظبوط يعني. ها فالانتي بايوتيك بنشيلها، لكن كام مره يجي له نمونيا اقول عنده اميون احطه تحت الكاتيجوري بتاعت اميون ديفيشنسي في السنه؟ اكتر من 2. طب اوتايتس؟ 4 صح. ولازم ان بتوين بقى سليم يبقى ريكارنت عشان يبقى نحط ريكارنس، لكن مش برولونجد او كومبليكيتد. ما يجيلوش نمونيا ويتقلب نكروتايزنج نمونيا واقول ان هو لا، دول مرتين. لازم فاهمين الكلام ده كويس قوي. الساينوسايتس كام مره؟ مرتين. طب الساينوسايتس تبدا من كام سن؟ نبدا يعني طفل عنده 3 شهور ممكن يبقى عنده ساينوسايتس. طب سنه؟ فوق 3 سنين، مش قبل كده. الخلايا بتاعت الادنوس بتاعت الولداير لان هي جزء من الولداير لينز تبدا تكبر قبل 6 شهور. الحاجات دي مهمه جدا في شغلنا. طيب الطفل ده لازم نبقى عارفين ايه هي الازمه عشان ندخل منها ونعرف حاجات تانية كمان. الازمه باي ديفينيشن هي الابيزود دي يعني حاجه ريكارنت، كاف ويز، وبيجي بالليل وايرلي مورنينج، وبتزيد البريسنس والشيست تايتنس مع الاكسرسايز. بس عندي 3 ار لازم يحصل: ريكارنت، ريزولفد، ورول اوت. ريكارنت ما ينفعش، وعشان كده هنقول حالا لما تجيلي اول مره. خلي بالكم الامهات في عندها حاجه ظريفه جدا، الكحه شيء طبيعي في العيل. يعني العيال كلها بتكح، هي ما بتجيلكش لما يكون تعبان قوي. وكل الولاد بيكحوا، فبالتالي الهيستوري احيانا بيبقى صعب جدا. لكن لو هو جاي لك لاول مره ما تحطهاش الازمه كده، لازم يبقى ريكارنت. دي اول نقطه. ولازم ترايل اوف ثيرابي بالسابا والاي سي اس، ولازم اكسكلود الاذرز. يعني ايه اكسكلود الاذرز؟ هنقولها حالا. طيب النورمال تشايلد، هل تعرفوا الشيست ويزرز تحت ال5 سنين 50%؟ يعني لو القاعه دي كلها اطفال في 100 طفل 50% شيست ويزرز تحت 5 سنين. اتليست 1 اتاك بتحصل اتليست. وعشان كده في الشيست ويزر احنا بنتكلم عليهم ترانزيت ازماتيك او بيرزيستنت ازماتيك، ايرلي ويزر وليتر ويزر. وعندنا اللي بيبدا قبل 3 سنين او يتحسن عند 6 سنين ده بنسميه ترانزيت. البرزيست اللي بيكمل. الليت ويزر 3 سنين كويسين، ويبدا من 3 سنين يبدا يجيله. فده تقسيمه كبيره جدا. وعشان كده انا ليا راي شخصي ان الازمه از اكيورابل ديزيز في الاطفال، لان عندي 50% ويزرز، 50% منهم بيتحسنوا عند 6 سنين بالديفلوبمنت بتاعت اللنج، الاناتومي والفسيولوجي والحاجات دي كلها. ده كله بنتكلم على النورمال تشايلد، لازم نبقى عارفينه. لما يجي لي شيست ويز وبيتكرر وبيدخل مستشفى، عندي الات في ايتيولوجي لازم اشخص فيه. هل هو الكاف دي بريزيستنت مويست؟ يعني في مويست كاف. طب لو مويست هو نورمال تشايلد ولا عنده هو سيك تشايلد؟ ويل تشايلد اللي هو النورمال تشايلد البروتراكت بكتيريا برونكايتس. سيك تشايلد عنده لوس اوف ويت، عنده اي مشاكل، هنفكر في الكورونيك لانج ديزيز كلها والاميون ديفيشنسي. طيب لو بيجي لي باروكسيزمال كاف بيرتاسس، هل البيرتاسس مع الدي بي تي تختفي؟ لا، لان في بيرتاسس لايك اللي هي معظمها فايرال
والمايكوبلازما وحاجات تانية كتير بتعملها. فالبرتصص بنشوفها، الكحه بتاعت البرتصص بنشوفها، مش برتصص اللي احنا عارفينه الكلاسيك برتصص. طب لو هو بيجي مع الفيدنج، دايما مع الفيدنج، هل يا ترى لما يبدا يدخل ينام؟ بالذات لو هو فول ستومك. طيب هل يا ترى عندي حاجه ابنورمالتي بالذات في السنتين 3 الاولانيين في السوالوينج؟ ودي كلها لازم نحطها في الاعتبار واحنا بنفكر فيها. الديسشارج نيزل هو بيرولنت ولا كلير؟ هل عندي ساينس انفكشن بالذات بعد 3 سنين، ولا هو الرجيك نوز بعد سنتين؟ الفويس معناها اللاركس. اول ما الاقي الفويس بتاع الطفل اتغير لازم افكر حاجه المنطقه بتاعه اللاركس. الفوكال ساينز دي لو نمونيا وتتكرر في نفس الحته فورين بودي او ابنورمال اناتومي على طول لازم افكر فيها بهذا الشكل. طيب فينجر كلابينج بقى، فيلير ثرايف، دي كلها عندي كرونيك كونديشن لازم افكر فيها واستبعدها. لو طفل كان زي ما الدكتوره حنان بتقول هي بتكره النيكيو، تقريبا كلنا هنكره النيكيو لان دايما بيطلع مشاكل، لكن انا شايف الايام دي ما شاء الله النيكيو بقى فيه ادفانس، بقى مختلف تماما عن 20 او 30 سنه او احنا لان اصبح فيه البريكوشنز كلها بتتاخد فيه. طيب ده بس لازم اعرف الهويز ممكن يكون بالمونري اكس بالمونري. يعني لو ابرنت ارتيريال سيركوليشن موجوده عندي هتعمل لي هويز، حاجه في الهارت هتعمل لي هويز. فالهويز لا يعني ابدا ابدا ان الحاله بس ازمه، لا يعني ابدا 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 ان الحاله اير واي، لا عندي حاجات كتيره جدا اي هاف تو رول اوت الاسباب دي كلها، بالذات في طفل جاي لي ايرلي سنتين الاولانيين. وعشان كده كان في سؤال لطيف جدا، ازاي نشخص ازمه في النيونيت؟ اساسا مفيش ازمه في النيونيت، لكن لو شست هويز في النيونيت او في الشهور الاولانيه من العمر كان عندي الات اوف كوز بقى كونجنتال انوماليز وحاجات كتيره لازم ترول اوت. مش كل حاجه تبقى الختم بتاعي، وزي ما الدكتوره حنان طلبت مش كل الختم هو يبقى الازمه. طيب دي اشعه بتاعت فورين بودي. الفورين بودي رايت ولا ليفت؟ ليفت. طيب الاير واي مختلف رايت اند ليفت؟ البايفوركيشن دايما تبقى ليفت مش رايت، انا اسف. طب نقول الاناتومي حته برضه نورمال تشايلد، لان نحط الحاجات النورمال تشايلد دي لازم نبقى عارفينها كويس قوي. لحد 4 سنين بتبقى الاثنين مفيش ديفيشن، بتبقى الاثنين ماشيين مع بعض. بعض الناس اللي عملوا عشان يدرسوا السي تي والكلام ده والداتا بتاعته قالوا زودوها، ناس زودتها ل6 وناس زودتها 8، بس القاعده عندي لحد 4 سنين. وعشان كده لما يجي لي فورين بودي ويبقى الاكس راي مطلعه لي اقول ازاي ده حصلت؟ ليه حصل كده؟ هو ده عنده انومالي في الاير واي بتاعه؟ لا، هو الاثنين ايكوال لحد 4 سنين. فالحاجات دي مهمه جدا، النورمال شايل والحاجات اللي اشوفها الثانيه. علشان اقول ازمه المفروض دول ما يكونوش موجودين. يعني ايرلي اونست اللي هي ازمه اوف نيونيت انا بقولها ازمه اوف نيونيت، مفيش ازمه اوف نيونيت. ايرلي اونست دي حاجه ثانيه، لازم على طول، مش كل حاجه ختم ازمه. مش كده وبس. انيشال سيمبتومز عندي شوكينج ابيزود، وهنقولها في الاخر الجايد لاين او الالجوريزم نمشي عليه ازاي. الفوميتنج والدايريا وفيلاتوسرايف وكاردياك سيمبتومز فينجر كلابنج، الحاجات دي كلها لا يمكن افكر في ازمه، لازم افكر في حاجه ثانيه. لو عندي فوكال لانج ساينز الهويز ده مستمر. كان في فورين بودي عندي زمان في طفل اول ما بدات اشتغل في العياده، البنت مش هنساها ايكوال، مفيش عندي اي حاجه ديفرنشيشن، بس اللي وقفني ان البنت انا سبت لهم العياده لانه كان جيراني في العياده خميس وجمعه بياخدوا نبيولازيشن 3 4 مرات في اليوم. السبت زي ما هي، وطلع منها فورين بودي ظريف قد كده في الاخر، اللي هي اللبايه المشهوره اللي عندنا في مصر. طيب الريبور ريسبونس ممكن دايليتور والاي سي اس واورال ستيرويد، وما عنديش اي تريجرز تخليني اقف قدام الازمه. عندي فيج ابنورماليتي لازم الكلام ده اقف قدامه واقول دي مش ازمه وافكر في حاجه ثانيه. طيب ده بدانا هندخل في حاجه للكنترول. الطفل ده 3 سنين عنده كاف وديفيكالت بريثنج وشيست ويز، وان بتوين اتاك هو از ا كومبليتلي نورمال تشايلد، ما عندوش اي حاجه خالص. ودي الثيرد اتاك من اول الشتاء جايه له. نفكر فيها ازاي؟ هي ريكارنت 3 مرات. الاولاني ما كانش ريكارنت، ما جبت سيره ريكارنت خالص، مش كده؟ ده ريكارنت. نفكر فيه ازاي؟ هبسطها واقول لكم الجينا اخر حاجه قالت لنا في 3 صور
او 3 فينوتايب او 3 ديجري للشيست هويز عشان نشخص الازمه. النوع الاولاني هم كلهم الجين ربطهم بالابر ريسبيراتوري، مع ان لما نيجي ناخد ازمه بريدكتيف اندكس هتلاقي الاندكس بتاعك عشان الطفل يبقى بعد كده ازماتك اللي هو يجي بدون كوف بدون ابر ريسبيراتوري اللي ابارت فروم كولد. ها ده لما يكون كده يبقى ليتر اون هيبقى ازماتيك اكتر، صح كده؟ مش ازمه، لكن الجينا ربطهم بالكولد باستمرار. اقل من 10 ايام دي يبقى المايلد فورم، اكتر من 10 ايام لا اما ده او ده. الفرق بين دول ايه؟ ان هي مرتين لثلاثه في السنه المايلد فورم، وان بتوين السيمبتومز كلها فري، وتقريبا تنطبق على الطفل ده. لكن ده وده في 3 ابيزود على الاقل، ممكن يكون في سيفير ابيزود وفي نايت وورسنينج. الفرق بين ده وده حاجه بسيطه خالص، ان هنا ان بتوين الاتاك اوكيجنال كاف اوكيجنال هويز، لكن هنا في فريكوينت كاف اند هويز، وهنا دول اتوبيك وعندهم فاميلي هيستوري. فلو العيان جاي لي بمرتين 3 ومايلد اتاك واقل من 10 وما فيش سيمبتومز ان بتوين، يبقى ده في الفورمه ده او في المجموعه دي. لو اكتر من 10 ايام هنا مع 3 اتاكس والسيفير ابيزودز وات نايت وورسنينج، يبقى هنا الاثنين دول الفرق بينهم هل يا ترى الكاف والهويز فريكوينت ولا اوكيجنال كده، وهل هم اتوبيك فاميلي ولا لا. اتوبيك فاميلي يعني ايه؟ كلمه اتوبي يعني ايه؟ احنا عاوزين نقول كلمه هتبقى لازقه في دماغنا بعد كده. inherited يعني ايه inherited؟ يعني شعره بيقف؟ يعني ايه خضرة؟ allergen يعني ايه allergen؟ انا عاوز اثبت كلمة. inheritance of IgE high level of IgE. الجد يبقى عنده ازمه، الحفيد عنده اتوبيك ديرماتايتس، مش شرط الفينوتايب يبقى واحد، لكن هو الانهيرتنس عندي للاي جي اي، فدي مهمه جدا عشان نقدر نفهم كلمه يعني ايه اتوبيك فاميلي. طيب هنا فيو من المجموعه دي، فيو هيبقوا ازماتيك، هنا صم. ها فاكرين سيدتي الجميله برنارد شو لما وصف الراجل اللي كان بيقعد بره الخماره كان مسميه someone، ما كانش مسميه اسم. بهجة قمر لما عمصرها سماها بعضش، someone بعضش. فالمجموعه دي من عيله بعضش. هنا most of them هيبقوا ازماتيك من اتوبيك وعندي فاميلي هيستوري. ها المجموعه الطفل بتاعي محطوط في الحته دي، العلاج بتاعه كان من 5 سنين حقيقي، من 20 سنه، وانا بستخدم الكلام ده لانه كان في ريكومنديشن، واحيانا الريكومنديشن اللي واخده ركن صغير هتطبق بعد كده، بالذات في الحاجات اللي الميديسن بتاعها بيتغير. يعني احنا كنا صغيرين كان امتحانات الدكتوراه في نص الثمانينات، قصر العيني، الازهر، الزقازيق، امينوفيلين ثيرابي. الماينوفيلين اياميها كان بيجوز العنسه، اللي ما بتخلفش تاخد امينوفيلين تخلف كده، يعني كان بيعمل كل حاجه. ها فكان هو ده يعني الجوكر بتاع كل حاجه. احنا دلوقتي ما بنجيبش سيرته، فبالتالي الحاجات اللي هي فيها موفينج كتير ده مهم جدا. وعشان كده الاي سي اس مهم جدا. ليه الاي سي اس انا اضيفه هنا؟ ليه بدي كنترولر، بدي 1 مانث؟ ليه؟ لان انا عندي انفلاماتوري بروسيس. انا بقول فيو منهم هيبقوا ازماتيك، انا ما اعرفش مين. يعني احنا كلنا اهو احنا اطفال، رجعنا اطفال تاني، انا جالي الدور ده. ها طب هكمل ازماتك ولا حضرتك؟ ما اعرفش، ما عنديش انسر، ما فيش تيست اعمله اقول ده هيتحسن وده ما يتحسنش، ده هيكمل ولا ما يكملش. وعشان كده الجايد لاين لازم ادي اي سي اس لمده شهر على الاقل، عشان افتكر ان في ايروي انفلاميشن. الحاله دي اخوه تقريبا، لكن عندي 4 اتاك جاله من اول سنه نفس المشكله، وما عندوش ونو فاميلي هيستوري اوف ازما اند هويز. يعني المجموعه اللي في النص، انا ذاكر المثالين دول عشان نفتكر بحاجه صغيره جدا، ان هنا هديله لو دوز اي سي اس وبديها له 3 شهور، تحت 5 سنين ما عنديش لو وميديوم وهاي دوز. دي رساله من الحاله دي بالذات، ما عنديش لو وميديوم هاي دوز. لو وميديوم هاي دوز بقولها بعد 5 سنين. انا بسيب المحاضره يا دكتور، هتاخدي المحاضره خديها من عند الدكتور بهاء، ما عنديش مشكله. خلاص. نعم ايه اوكي ماشي. ما عنديش لو وميديوم هاي، عندي لو ودبل لو. وعشان كده لو الطفل ده هو اللي جالي بتاع الفاميلي هيستوري وانفريكوينت اتاكس، انا بعمل عليه حاجه اسمها دبل دوز.
ما بعملش ميديا، هي اسمها دبل لو دوز. فلازم نبقى فاهمين الكونسيبت بتاعت الدوزز، لان هنتكلم عنها دلوقتي، بنغلط فيها كلنا وبنلاقي حاجات مش لطيفه انها ابدا تتكتب. طيب لو جه في المجموعه دي اديته دبل لو دوز واديت اورال سترويد، لا، العيان ده هرجع من الصفر تاني، اعمل ريفيو من جديد. ايه السبب؟ ايه اللي يخليه ما بيستجيبش ليا؟ مش كده وبس، زي انا بسمي الازمه دي الطب كله لازم يبقى عندك شويه مزيكا كده وانت قاعد بمزاجك مع العيان عشان تقدر توصل ليه، زي ما بتوع العنايه يبقوا واقفين قاعدين يسقسقوا للعيل كده الجرعه، ها لا دي تبقى خليها مش عارف ايه، يقول لك مايكرو جرام، ما اعرفش بيشتغلوا بالمايكرو جرام ازاي بتوع الاي سي يو دول. لازم تراجع تشخيص، تشوف الادرنس التريتمنت، العيان الادرنس تريتمنت تقيسه ازاي؟ تعرفين قد ايه تقول العيان ده بياخد العلاج صح؟ 80% من التايم اللي انت كاتبه، يعني الشهر حوالي 25 يوم باخد دواء، لو اقل من كده ما باخدش دواء. لازم 80% من فتره العلاج بياخد دواء، لو ما خدش كده يبقى ما بياخدش. فبالتالي انا لازم اقيم الكلام ده، لان مش هيبقى عنده مشكله، لا عنده كونجينيتال، هو ازماتيك بس ما بياخدش دواء. لازم تراجع بياخد الدواء ازاي، وياما كتير الام تصل لا انا بديله والله بديله زي اهو، تلاقي الحاجه يا ستي اهو خارج كله قدامك. الديسكس، شفت ناس بتدي ديسكس 4 سنين، من طفل ياخد ديسكس عند 4 سنين، والله العظيم انا بديله الدواء. لازم تراجع الكلام ده كله، لو ما لقيتش الكلام ده اشوف الكنترول بتاعي واقيسه، والاربعه ايتم وانا بدي الورقه ديت للامهات، لان كل الازمه كنترول اللي بتتعمل على مستوى العالم بقيس الشهر اللي فات. ولو سالت اي واحد منكم فطرت ايه امبارح مش هيقول لي. مطلوب من الام انها تراجع فكرها لحد شهر، لا انا هي قبل ما تنام بالليل تقول لي كان بالنهار ومع الاكسرسايز بيكح ولا لا، ولما تصحى الصبح تأيد اذا كان بالليل كح والساعه الاولانيه من النهار كح ولا لا، وتأيدها يوم بيوم، تجيب لك انت الورقه دي تقدر تحدد بالظبط العيان ده كنترول او ان كنترول. الازمه ريسك فاكتور لازم ادور عليها كلها. السموكينج، اسوأ سموكينج مش الباسيف سموكينج، ريحه الدخان اللي في الهدوء، لان في عندي حاجه فيرست هاند سموكر، سكند هاند سموكر، ثيرد هاند سموكر. الثيرد هاند الهدوم والموكيت والسجاد والهدوم، دي اسوأ حاجه. الاب بيحلف بالله العظيم 3 انا بدخل بره البيت، بس هدومه وهو داخل عندي العياده اقول له انا نفسي اتكتم منك. فده لازم تنتبهوا للحاجات دي كويس قوي. الكوموربيد كونديشن لازم ادور عليها، ويهمني قوي وهدي رساله فيها الراينايتس. الراينايتس مش دايما الرجيك راينايتس، اقل حاجه في الراينايتس هي الالرجيك راينايتس، لكن الفازوموتور راينايتس هي الاكتر، اللي هي عندي الاولاد كلها صيف وشتاء، في الشتاء عشان المدرسه وفي الصيف عشان التكييف، تغيير الطقس ده طول النهار قاعدين كده. لازم يكون عندي كرايتيريا واضحه بتاعه الالرجيك شناير والالرجيك ساليوت وترانسفيرس نزل كريز، واشوف عينيه والكلام ده كله لازم الاقيه في العيل، مش شرط كله بس بعضه. العيل انا بقول مثل بسيط للام اقول لها بيمسح مناخيره زي ما بتمسحي الجزمه كده القماشه كده قاعد يحك فيها، قلت لك امتى؟ لما يكون عيان، يعني كم؟ يعني مرتين في السنه. لا، الالرجيك راينايتس مش محتاج يبقى عيان، هو عنده حاجه بتاكل في مناخيره، تقول لك بيلعب في مناخيره من جوه، ده سلوك ما يشتعب مش. فلازم ناخد الهيستوري ده عشان ما نبقاش لان الالرجيك راينايتس لوحدها مع الازمه حدوته وهيبقى لها مانجمنت خاص. اوكي، امتى ادي اللوكاترين انتاجونست او المجموعه دي كلها؟ الجايد لاينز بتحط لهم 3 اماكن، لا اما اد اون ثيرابي، انا اديت اللاينز اللي انا قلتها اللي فاتت دي وما بيستجيبش بادي لازود دوز الاي سي اس، لا ادي لوكوتريين، او رافضه تقول لك لا كورتيزون، لا ايه كورتيزون القرف اللي انت بتقولي ده العيال ومش عارف ايه وايه، خلاص ده حاجه ثانيه. او عندي الرجيك راينايتس، ده المكان بتاع اللوكوتريين موديفاير لما باجي استخدم فيهم. اللابا مش موجوده عندنا، ما عندناش لابا تحت 5 سنين. بس هرجوكوا حاجه صغيره، في بعض الاساتذه في مصر بتكتب الكومباينيشن قبل ال5 سنين. احترم الاستاذ لان هو له خبرته وله جايد لاين، في جايد لاين بتكتب الكلام مش قليله. يعني لو قلنا على مستوى العالم تقريبا 90% مانعينه تحت ال5 سنين، لكن في بعض الناس وبالذات في سنين قبل كده كانت بتكتبه، الاستراليين كانت بتكتبه في 2014 و2012.
هنا بقى الدوزس الغلطه الاساسيه. الفليكسوتايد او الفليتوكانيز موجود بره عشان البلايزيشن، هنا في مصر مش موجود. لكن اللي عندنا كتير قوي البيديزينايد. شايفين اللو دوز كام؟ شايفينها كام؟ يعني مش ربع سنتي كل 12 ساعه. دي التكه المهمه جدا. ده اللو دوز 500، يعني ال 0.5 كلها النبيولز كلها تفرغها، مش نص سنتي وربع سنتي. ممنوع يا جماعه الكلام ده، لازم فاهمين الكلام ده. اللو دوز تحت 5 سنين هي تعتبر الماكسيم في حساباتنا احنا، فلازم فاهمين الكلام ده كويس. دي هنروق في حته الجوريزم سريع كده. بيجي لي طفل هويزرز، هتعامل معاه ازاي؟ لو هو جاي هويزر الاول، بس بقول تاني الامهات في مصر والله العظيم انا ساعات ببقى عاوز شعري ده لو وقع مش انهيرتنس من شدي من الامهات، لان علشان بعد ما تخلص الدهدان ده كله تفاجئ تقول لك انت اللي عندي النوبيلايزر هو بياخده. ابقى عاوز انط من الشباك مثلا او اعمل اي حاجه. يعني طب يعني بتتعبيني ليه؟ طب ما تقولي من الاول ان هو بيجي له ريكارنت وبياخد ومش لا، هتقول لك الكحه العاديه. لكن لو الكلير هيستوري ان الهيستوري ده فيرست تايم الطفل بشيست ويز، هو كلو واحد بس معاه راني نوز، يعني كورايزال سيمتومز موجوده ولا لا؟ كورايزال سيمتومز هنسميها فايرال اندوز ويز. مفيش، لازم تشوف الفورين بودي حتى لو بايلاترال ايكوال اوسكالتاتري فايندنج، وده الريفلكس اللي بيحصل. بيبقى البايلاترال سامع الشيست نفسه ويز كله بنفس الدرجه، مفيش اختلاف. يعني في ابحاث اتعملت على الكلام ده عشان الام تشوف الطفل وهو بيبلع حاجه، 40% ما بيشوفوش. 40% من الدكاتره بيسمعوا الام تقول له الواد بلع وبنجلكت. اوسكالتاتري فايندنج واليونيلاتراليتي والكلام ده حوالي 20 ل 30% ما يبقاش كده. فبالتالي لازم نبقى عارفين الكلام ده كله. مش معناه لا هي كورايزال سيمتومز ما فيش، بس تكون الام صادقه ودي فيرست تايم. خلاص يبقى ده فورين بودي هنمشي لوحده، او نمشيه هنديله العلاج بتاع الفيرال اندوزد ويز اللي ممكن يبقى شبه علاج الازمه اللي فيه الصابه انكلودنج فيه، ولازم نحطها في الاعتبار. طيب لو الطفل ده على النقيض جاي لي هنا من سنس بيرس، في ازمه سنس بيرس، العيل يكبر يبقى عنده 60 سنه وهو لسه عنده 3 ايام، مفيش اي كرايتيريا لاي ازمه، هي كونجنتال انوماليز. لازم ادور على كونجنتال انوماليز، اشوف ايه اللي موجود عند الطفل ده اللي عمل له الكلام ده من ايرلي لايف. لازم ادور على السبب تاني. طب في النص بقى الطفل جاي لي بريكارنت ويز، لكن هو دايما مع الفيروس زي الجينا، دي فيرال انديوز ويز، وده فينوتايب ويعامل زي الازمه بالظبط وكل الجايد لاينز بتاعتها. طب مش جايب هو بالشكل ده وبديله الصابه والاي سي اس بيتحسن، ده ازماتيك. طب هو جاي لي مش ويز قوي، هي ويز احيانا حاجه صغيره، لكن الكحه اساسا وكحه استمرت اكتر من شهر، لازم نفكر في حاجه اسمها بروتراكتد بكتيريال برونكايتس. دايما في الحته اللي فوق دي والبروتراكتد بكتيريال برونكايتس هم 3 اورجانيزم لازم فاكرينهم: موراكزيلا كاتراليس، ستريبتوكوكال نموني، هيموفيلس انفلونزا. وعشان كده العلاج هنا ما بيبقاش 5 ايام، ما بيبقاش 3 ايام، لا كفايه عليه 7 ايام، اسبوعين اموكسيكلاف، اسبوعين اموكسيكلاف. ما بيتحسنش قد اسبوعين تانيين، لان البروتراكتد بكتيريال برونكايتس دي موضوع لوحده. ده اللي زمان اللي كان اسمها كرونيك برونكايتس اوف تشيلدرن، اللي كان بتدخلنا على البرونكيكتسز. فبالتالي الطفل اللي مش هيستجيب للعلاج ده اللي داخل على كده على البرونكيكتسز ومحتاج له علاج خاص، لكن لازم نلقطه من بدري عشان ما ندخلوش في المشاكل بتاعتنا. طب فوق ال5 سنين هيفرق الاطفال؟ احنا قسمنا 3 انواع عندي بما فيها مستر بعضشي في تحت 5 سنين. طب فوق ال5 سنين هيبقى عندي ايه؟ هي كيس سيناريو، 4 كيس سيناريو. هتبدا الكنترول في الاطفال اللي فوق ال5 سنين ب4 كيس سيناريو: اما طفل جاي بازمه فلير اللي هيكلمنا الدكتور احمد عليها، او بفيرال انديوز هويز، او عنده سيزونال هويز، او بارشالي كنترولد او ان كنترولد. هم دول ال4 كيس سيناريو اللي يجي لك الطفل بيهم، وازاي هنبدا العلاج معاهم حالا. بعد اي فلير هم بيدلعوا الفلير يقول لك اكسربيشن ستيتس، كل شويه يغيروا الاسم، دلع زي الستات كده، كل سنه لها موضه يعني لازم يلبسوا لبس مختلف، فهم بندلعوها دلوقتي بنسميها فلير او اكسربيشن.
اي طفل هيدخل في فلير وهو خارج لازم يمشي على هاي دوز اي سي اس 3 شهور لازم، ولازم يمشي مينيمم 5 ايام على اورال ستيرويد. يبقى ده اول كيس سيناريو اللي جاي لنا بريزنتد بفلير وهو خارج ياخد الكلام ده. طيب اللي جاي لي بانترميتنت او حاجه زي سيزونال، ها، وبتجيش كتير، تيجي مره، تيجي 2، تيجي في الربيع، لا، هياخد اي سي اس لمده شهر مع الصابه، فتره السيزون بتاعت الالرجي، واحنا داخلين عليها دلوقتي. الحالات دي هتكتر الايام دي، يعني من ابريل كده ومارس هيبدا الحالات دي كتيره جدا، بالذات الناس اللي زرع في بيوتها في الاماكن اللي هي فيها يعني الناس عايشه كويس. يعني في الارياف عندنا مشاكل تانية، لان اللي بيسموها الهايبوثيسيس بتاعت الانفكشن في الازمه، هايجين هايبوثيسيس، دي فعلا دي حقيقيه في الارياف بنشوف فيها كده، لان انا هنا بشغل التي 1 اجينست التي 2، فبالتالي الانفكشن بتخلي تي 2 ديبريست، فالازمه في الارياف ممكن ما تلاقيهاش بالكثره اللي احنا بنشوفها في المدن. ده بمناسبه احنا اسوان، فاحنا خليناه يبقى اسمه بكار، اللي هو حاله بتجي لنا بسيزونال في مارس وابريل، بنشوف الكلام ده، والطفل ده يبقى عنده شويه الرجي، ده مش محتاج علاج ل 1 مانث اور 2 مانث بالحكايه دي. طيب انا فاضل لي، انا اتكلمت على الهاي دوز واللو او الانترميتنت دوز، وفاضل لي اللو دوز والميديوم دوز. هستخدمهم ازاي؟ عندي حاجتين لازم اسال عنهم: الازمه كنترول اخبارها ايه، والعيان ده ريسك للازمه فلير اب ولا لا. يعني ايه؟ يعني هعمل الاختبار بتاع الازمه كنترول، اشوفه كنترول ولا لا، واسال هل هو هاي ريسك ولا لا، هل هو انتيوبيت للازمه ولا لا. وزي ما دكتوره حنان قالت كلمه: من فضلكم لا برونكولايتس ولا ازمه. يعني انا في احنا عجزنا في العمر ده، انا نزلت اكتر من مره، اشتغلت كتير بره من بيتي عشان اروح المستشفى عشان هولد الانتوبيشن. وكان من عين شمس كان الدكتور جمال الله يرحمه اللي هو كان وزير الصحه قال كلمه والناس تريقت عليه، خد ترند: عالجوا المرضى بالحب. هنا في الاطفال الحب مهم جدا. لما تمسك الطفل ده وتحضنه، وبالذات لما يكون فاهم، مش سنتين، اللي هو 8 سنين وانت طالع، وتقول له ما تخافش هتبقى كويس، خد نفس بالراحه، لان الاجيتيشن اللي بيبقى مع الاير هانجر والهايبوكسيا اللي موجود فيها العيان لوحدها بتاجريفيت الكونديشن. والاطفال دول ما اتحطوش على فنتليتور بعد ما كان في قرار متاخد بفنتليتور. فارجوكوا لازم الكلام ده مهم جدا، لازم ما نبقاش بسرعه، لان سهل تحطه لكن مش هتعرف تنزله بالسهوله اللي عندنا. لو هو ان كنترول سيستم، لو عنده اوبسرفيشن في السنه الاولانيه اللي فاتت ديت، الهادرنس وياخد العلاج صح، ده اهم حاجه. والله العظيم ده الفيلير اللي بشوفه كتير من حالات بتبقى جايه عشان يعني ان كنترولد، حاله يعني بقى لها 20 سنه، طفل عنده 5 سنين يعني بقى له 20 سنه ما بيتحسنش. السموكينج في البيت، لازم الحاجات دي كلها لازم ادور عليها. طب لو هو بارشالي كنترولد بقى او عنده ريسك فاكتور، ده اللي هديله اللو دوز، لو دوز اي سي اس. طب لو هو uncontrolled بالديفينيشن بتاعي او هو عنده ريسك فاكتور، ده اللي هديه الميديوم دوز. طبعا انا لما بدي ميديوم دوز انا ممكن ابدلها، اديله لو دوز مع لابا، مش كده؟ طب ليه؟ خلينا نمر شويه كده عشان نفهم ازاي الاي سي اس واللابا بنزل الدوز معاها، لان هو ده الميكانيزم اللي هم بيعملوه. الاسترويد الاول لازم نبقى فاهمين حاجه مهمه قوي فيها: في هرمونات زي الاسترويد وزي الثايروكسين لازم يروح جوه النيوكليس ويبدا يشتغل، فبياخد وقت. الهرمونات الثانيه زي الادرينالين والحاجات دي لا بتشتغل على السيل وول، عشان كده بتشتغل على طول. فهو لازم هنا يبقى في على مستوى السيلز يبقى في ريسبتورز. الريسبتور ده اول ما دخل الاي سي اس يبدا تبقى اكتف، وبعدين هيطلع منها دايمر. الدايمر ده هيدخل في النيوكليوس، هو اللي هيعمل لي حاجه اسمها جلوك كورتيكويد ريسبتور اليمنت، ده اللي بيعمل لي انتي انفلاماتوري ايفكت. مش كده وبس، هيبقى في ترانسكريبشن فاكتور هو اللي بيطلع لي الحاجات اللي توقف لي الانفلاماتوري ميدياتورز اللي ماشيه قدامي. ده مش كده وبس، طب بيتشط لي البيتا ريسبتور بروتين، على الخليه من بره الريسبتورز بتكتر، فانا محتاج له دوز من اللابا عشان تشتغل. ده مش كده وبس،
طلبها لما بديها بتعمل برايمنج للسترويد ريسبتورز، فانا محتاج اقلل السترويد دوز. وعشان كده انا لو بدي العيان ده ميديوم دوز او هاي دوز، انا ممكن انزلها في الدوز بتاعت الاي سي اس مقابل ان انا بدي اللابا. ودي نقطه مهمه لازم نبقى فاهمينها، عشان واحنا بنشتغل نبقى فاهمين احنا بنعمل ايه اللي بيحصل قدامنا. طب ليه يعني كده؟ الحاله دي هي طفله ماشيه بقالها كاف وهويز بقالها اسبوعين، لكن الهيستوري بتاعها بقالها شهرين هي كنترولد وما عندهاش اي مشاكل خالص، ما عندهاش كحه وماشيه على اللو دوز اي سي اس. يعني كان فاضل لها شهر يا دكتور وكان ممكن نبدا نقلل لها الدوز كمان عشان نسحبه. جالها دلوقتي مشكله وبدات تزيد في الكاف وبقالها اسبوعين كده، ما عندهاش اي مشاكل خالص. الار كويس، فيتال ساينس كويس، لكن نوال دي عندها الكحه هي المشكله الرئيسيه اللي عندها. وعلى فكره الازمه اساس كحه، وكل الجايد لاينز الكنترول بتاع الازمه بالكحه مش بالشيست ويز. الشيست ويز هيكلمكم الدكتور احمد لان بنأسس فيه السيفيريتي بتاعتنا. لازم نفرق بين حاجتين، الازمه فلير والازمه وورسنينج، وكل واحده لها اكشن. الفلير اللي هيكلم الدكتور احمد فيها، لكن الورسنينج العيان اللي ماشي هو بارشلي كنترولد، لقيت الكحه بدات تزيد بالليل. طب هو كنترولد بدا يكح، ده وورسنينج. هل يفرق معانا؟ لان الاكشن بتاعي طبعا انا الساينز اوف سيفيريتي دي اللي هتقول لي ما عنديش غير شويه كحه اللي زادت وكذا، او تشينج اوف ليفل اوف كنترول، هو ده اللي هيقول لي فيه وورسنينج، بدايه الوورسنينج. ودي هي حالتنا كده. الورسنينج انا بعمل دبلنج، وده حاجه من الاكشن بلان اللي بديها للام. لو هو يا ماما بقى كويس جدا، اول ما يبدا يكح تاني هتدخلي لي الفليكسوتايد او هتدخلي لي البالميكورد، بس هتعملي لي دبلنج للدوز اللي كان ماشي عليها. هنمشي قد ايه؟ اسبوع لاسبوعين، ولازم يبقى له زياره عندك تانيه فيها. فبالتالي انت هتحدد لا هو بدا رجع للليفل بتاعه ولا هتضطر تغير الكنترول ليفل بتاعه وترفعه ستيب اب. الحته دي مهمه جدا. الورسنج انك لو عالجت الورسنج مش هيدخل في فلير، لو سبت الورسنج هيدخل منك في فلير. طبعا انا هتكلم شويه على الازمه ميديكيشن، انا خلصت، لكن هي الحته دي مهمه عشان اقول لكم كل الادويه اللي معاكم دي ادويه فاشله. من 100 سنه كان دي الادويه بتاعت الكحه، كان فيها سبيرتو، فيها حشيش، فيها مورفين، حاجه تظبط يعني. فاي حد يقول لكم ادويه اي سي اس والكلام العبيط ده، احنا عاوزين دي، عاوزين الحاجات دي، ولا احنا غلطانين؟ شفتوا؟ عشان تعرفوا بس، شفتوا الرياكشن نفسه مع الكوبايه. الازمه ريليفر هم عباره عن بيتا 2 اجونست والصابا واللابا. انا كاتب هنا الاي سي اس ازاي. كان لسه قايل الاسترويد بتدخل ومحتاجه تدخل النيوكليوس وتعمل لي اكشن. طيب خلونا نسيب دي شويه. الحاجات الكنترول الاي سي اس لابا، مونتلوكاست، السايوفيلين، الاومالزوبام والبيولوجي. السايوفيلين انا عاوز اقول كلمه في حقه، من الادويه المهمه جدا. مشكلته الثيرابيوتيك ليفل، ما زال له مكان في الادلت اللي سلو ريليزد سايوفيلين. وفي الاطفال كان حد بيكلمني امبارح، الفقر اللي فيه البلد احنا بنضطر نرجع ليه، ولو في صيدلي كويس انا هرجع للتركيبه اللي كنت بركبها من 40 سنه او من 35 سنه. لان مين اللي هيقدر يجيب كل واحد نيبيلايزر او يجيب انهيلر او الحاجات دي؟ عمليه بقت فيها مشكله. لكن خلينا نتكلم بقى ازاي ان الاي سي اس بيشتغل، نعمل له دبل في الورسنينج وكوادريبل في الفلير، لانه له حاجه اسمها نون جينوميك افكت، بيشتغل دايركت على السيل وول في الاي سي اس وعن طريق بعض الكاينيز اللي موجوده في الخليه بدون تفاصيل، فبالتالي بيعمل رابيد اونست اوف اكشن. فالاي سي اس لها نون جينوميك افكت، وعشان كده احنا بنعمل دبلنج وكوادريبل دوز في الفلير، دبلنج في الورسنج وكوادريبل دوز في الفلير. انا خلصت لحد كده، ممكن تبقى كافيه هي الحته دي، بس لو الناس عاوزه تفهم الحته بتاعه الريزيستنت ازمه، لكن كده ممكن يبقى كافي جدا، لان الحته دي بيولوجي كلها، لو مش محتاجينها خلاص. اتفضل يا دكتور احمد.